ممكن هنتكلم بقى هنتكلم بقى عن الحقن عشان انا بقى اللي عايز اتعلم الموضوع عجبك. ايه بقى الطحين ازاي؟ بحط الصوص ده في الحقنه كبير، بس حقنه كبيره شويه يعني، الحقن بتجاب كبيره والسن بيبقى فات يعني مفتوح شويه مش ضيق، اللي هي ال 5 سم مثلا الكبيره دي. وبتحقن بيه ليه بقى؟ ديك رومي اصلا من اللحوم اللي فعلا ملهاش طعم يعني لو انت جبت كل حاجه دايما ملوش طعم ممكن تتضايق منه. فلازم نتبل تتبيله حلوه عشان يبقى ليه فليفر، لان هو اصلا مش مثلا زي اللحمه والفراخ يقوم لاقط الفليفر بسرعه. لا ما بيلقطهوش بسرعه. لازم يتبل كويس قوي. انا اعرف ناس بتقوم جايبه السكينه وعامله في الصدر مثلا بتاعه خطوط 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 كده. ممكن بس ممكن ده بس بيتهري بقى ساعه الشوي. يعني مفيش مشكله انك تعمل كده لو اهل البيت اللي هياكلوا وعيله ومش فارق معاهم قوي الشكل يبقى فظيع. لكن الحقن لما انت بتحقنه بتخلي شكله حلو والجلد بتاعه زي ما هو ما فيهوش مشاكل، وفي نفس الوقت اللحم اتشرب من التتبيله، غير طبعا التتبيله اللي انت بتعملها فيه. تمام.